السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحبايبي طلاب الصف السادس الابتدائي. النهاردة معاكم ميس سارة رؤوف مدرسة دراسات اجتماعية. هنبدأ النهاردة بمنهج الدراسات. أول وحدة بتتكلم عن وحدة أرض وتاريخ شعب، وهنبدأ بالدرس الأول. هنبدأ مع بعض بالدرس الأول اللي بيتكلم عن الوطن العربي أو الموقع الجغرافي للوطن العربي اللي هو وطننا، لأن احنا جزء من الوطن العربي. مصر هي جزء من الوطن العربي. ايه هو أصلا تعريف كلمة وطن؟ الوطن ده مجموعة من الدول بيجمعها تاريخ ولغة وثقافة مشتركة. يبقى الوطن العربي لو هعمله تعريف هو مجموعة من الدول العربية التي يجمعها تاريخ ولغة وثقافة مشتركة. يعني كل الدول بيكون مشترك ما بينهم لغة واحدة، أو حتى لو في لغة مختلفة تكون قريبة من اللغة الأصلية اللي هي عندنا لو بنتكلم اللغة العربية. تمام. ثقافة مشتركة، العادات والتقاليد تكون قريبة حتى من بعض. حضارة مشتركة ما بينهم، قوانين مشتركة. يبقى ده الوطن العربي، يبقى هو مجموعة من الدول العربية التي يجمعها تاريخ ولغة وثقافة مشتركة. ظاهر عندنا دلوقتي خريطة، الخريطة دي للوطن العربي. عايز أعرف من خلال الخريطة دي موقع الوطن العربي. لو هتكلم عن الموقع هلاحظ ان الوطن العربي بيقع بين 3 قارات مهمين: آسيا وأفريقيا وأوروبا. يبقى يقع الوطن العربي وسط قارات العالم القديم. احنا عرفنا ان العالم القديم 3 قارات: آسيا وأفريقيا وأوروبا. يبقى أنا عندي الوطن العربي يقع في منتصف قارات العالم القديم: آسيا، أفريقيا وأوروبا. بس أرض الوطن العربي أو حدوده بتمتد في قارتين فقط اللي هم آسيا وأفريقيا. يبقى تمتد أرض الوطن العربي عبر قارتي آسيا وأفريقيا، ما عدا دولة اللي هي دولة جزر القمر. دي بتقع في المحيط الهندي، تقع في المحيط الهندي. دولة جزر القمر دي هي مجموعة تقريبا 11 جزيرة جنب بعض بيقعوا في المحيط الهندي، ولكن هما تابعين للوطن العربي. طيب، بالمناسبة الجزر دي مفيش ما بينهم طرق اتصال برية، يعني ما ينفعش تنقل من جزيرة لجزيرة أو تزور أي جزيرة أخرى إلا عن طريق البحر. جزر القمر. تمام. يبقى تاني هراجع بسرعة. لو هتكلم عن الموقع الجغرافي للوطن العربي عايز أعرف معلومتين مهمين. الوطن العربي ده بيقع وسط قارات العالم القديم اللي هي آسيا وأفريقيا وأوروبا. أرضه بتمتد في قارتين فقط: آسيا وأفريقيا. ودولة جزر القمر تقع في المحيط الهندي. تاني حاجة عايزاكم تعرفوها ونركز مع بعض فيها، عايزين نحدد الحدود بتاعة الوطن العربي. يعني أعرف ايه اللي بيحيط بالوطن العربي. هنبتدي الأول من فوق الشمال. نركز مع بعض في الخريطة. ايه اللي فوق الوطن العربي؟ البحر المتوسط وجبال طورس. البحر المتوسط وجبال طورس. طيب، من الجنوب من تحت المحيط الهندي، تمام، وبحر العرب، تمام، والصحراء الكبرى. الصحراء الكبرى المساحة الصفراء دي. يبقى تاني، حدود الوطن العربي من ناحية الجنوب المحيط الهندي وبحر العرب والصحراء الكبرى. طيب، شرق ناحية اليمين جبال كردستان وجبال زاجرس والخليج العربي وخليج عمان، يعني مسطحين مائين وجبلين. مسطحين مائيين وجبلين: جبال كردستان وجبال زاجرس والخليج العربي وخليج عمان. من ناحية الغرب بقى اللي هو على الشمال حاجة واحدة بس: المحيط الأطلنطي. يبقى هيسألني دايما بتيجي في الاختيارات أو على الخريطة: حدد حدود الوطن العربي ناحية الشمال أو الشمال البحر المتوسط وجبال طورس، ناحية الجنوب المحيط الهندي وبحر العرب والصحراء الكبرى، ناحية الشرق جبال كردستان وجبال زاجرس والخليج العربي وخليج عمان، وناحية الغرب المحيط الأطلنطي فقط. يلا بينا نكمل مع بعض.
تاني حاجة عايز اعرفها عن الوطن العربي مساحته. مساحة الوطن العربي ده كام؟ قال لي تبلغ مساحة الوطن العربي 13 مليون كيلو متر مربع. تبلغ مساحة الوطن العربي 13 مليون كيلو متر مربع. 13 مليون. تمام. احنا قلنا يا ميس ان الوطن العربي ده بيضم مجموعة من الدول العربية. تمام. كام بقى دولة؟ 22 دولة. 22 دولة عربية كونوا الوطن العربي. الدول دي بتنقسم إلى حاجتين. دول هسميها دول الجناح الآسيوي لأنها تقع في قارة آسيا، ودول هسميها دول الجناح الإفريقي لأنها تقع في قارة إفريقيا. تمام. هاخد الأول دول الجناح الآسيوي، هعرف إن هم 12 دولة. 12 دولة بسميهم دول الجناح الآسيوي. دول الجناح الإفريقي 10 دول فقط. وبرغم من ان عدد دول الجناح الاسيوي اكتر او اكبر من عدد دول الجناح الافريقي، الا ان مساحة الدول في الجناح الاسيوي اقل من مساحة الدول في الجناح الافريقي. ازاي؟ قال لي ان دول الجناح الافريقي تمثل 72% من مساحة الوطن العربي، بينما دول الجناح الاسيوي تمثل 28% من مساحة الوطن العربي. تمام. يبقى 28% جناح آسيوي و72% جناح إفريقي. هاخد بقى الدول. قلنا ان دول الجناح الآسيوي 12، هنعدهم مع بعض: سوريا، لبنان، الأردن، فلسطين، العراق، الكويت، قطر، الإمارات، السعودية، عمان، اليمن، البحرين. دول 12 دولة بسميهم دول الجناح الآسيوي. تاني مع بعض: سوريا، لبنان، الأردن، فلسطين، العراق، الكويت، قطر، الإمارات، السعودية، عمان، اليمن، البحرين. تمام. بعد كده دول الجناح الإفريقي، ودول قلنا 10. أولهم مصر. مصر والسودان وليبيا وتونس. مصر، السودان، ليبيا وتونس، الجزائر، المغرب، موريتانيا، جيبوتي، الصومال، وأخيرا جزر القمر. يبقى تاني: دول الجناح الإفريقي 10: مصر، السودان، ليبيا، تونس، الجزائر، المغرب، موريتانيا، جيبوتي، الصومال، وأخيرا جزر القمر. تمام. معلومتين مهمين: ايه هي أكبر دولة في المساحة في الوطن العربي؟ دولة الجزائر، طبعا دي ضمن دول الجناح الإفريقي. وأصغر دولة البحرين، دي ضمن دول الجناح الآسيوي. يبقى أكبر دولة الجزائر، وأصغر دولة البحرين. بعد كده عايزة أتكلم عن أهمية الموقع الجغرافي لوطننا العربي. إيه الأهمية بتاعته؟ قال لي إن هو ليه أهمية كبيرة جدا. الموقع الجغرافي ده خلى للوطن العربي أهمية كبيرة جدا، ظهرت في عدة نواحي: أهمية اقتصادية، أهمية دينية، وأهمية ثقافية وحضارية. هتكلم عن كل واحدة لوحدها. هبتدي الأول بالأهمية الاقتصادية. بيجي السؤال إزاي؟ بيقولي بما تفسر للموقع الجغرافي للوطن العربي أهمية اقتصادية. ليه في أهمية اقتصادية للموقع الجغرافي بتاع الوطن العربي؟ هقوله لأن الموقع ده أو الوطن العربي ده بيشرف على مسطحات مائية مهمة جدا، زي البحر الأحمر والبحر المتوسط والخليج العربي. مش بس كده، كمان بيتحكم في حاجة اسمها ممرات مائية. ايه هي الممرات المائية؟ حاجة اسمه مضيق. المضيق ده مكان ضيق بيربط بين المسطحات المائية الكبيرة، زي مضيق هرمز، مضيق جبل طارق، مضيق باب المندب، بالإضافة إلى قناة السويس اللي تم حفرها في مصر، اللي بتربط البحر المتوسط بالبحر الأحمر. طيب هو ده كله برضه هيعمل ايه؟ ما هو ده خلى بقى الوطن العربي يتحكم في طرق التجارة العالمية. يتحكم في طرق التجارة العالمية، طبعا بحريا. ليه بقى؟ لأن أي سفينة تجارية هتعدي من مضيق من دول، المضيق ده بيبقى تابع لدولة معينة على حسب هو بيقع فين. زي مثلا قناة السويس عندنا في مصر، أي سفينة علشان تعبر عن طريق قناة السويس لازم بتدفع رسوم لمصر، وهكذا مع كل الممرات الأخرى. فده طبعا بيخلي أهمية كبيرة للوطن العربي، وبرضو أهمية اقتصادية، بيتزود له الدخل بتاعه. يبقى دي الأهمية الاقتصادية. تاني
بما تفسر للموقع الجغرافي للوطن العربي أهمية اقتصادية. هقول له لأنه يشرف على مسطحات مائية مهمة مثل البحر الأحمر والبحر المتوسط والخليج العربي، ويتحكم في ممرات مائية مهمة زي مضيق هرمز ومضيق جبل طارق ومضيق باب المندب، بالإضافة إلى قناة السويس. النتائج اللي ترتبط على كده بقى أدى إلى تحكم الوطن العربي في أهم الطرق التجارية العالمية. تمام. بعد كده هتكلم عن الأهمية الدينية. برضو السؤال هيجي بما تفسر. بما تفسر لموقع الوطن العربي الجغرافي أهمية دينية. ليه الموقع بتاع الوطن العربي ده ليه أهمية دينية؟ هقوله لأنه موطن للديانات السماوية، يعني كل الديانات نزلت في بلاد في الوطن العربي زي الديانة اليهودية والمسيحية والإسلامية. مش بس كده، وكمان بيضم أماكن مقدسة. الوطن العربي في أماكن مقدسة لها أهمية دينية كبيرة زي الكعبة المشرفة في السعودية، وزي كنيسة القيامة في فلسطين، وزي الأزهر الشريف في مصر. طبعا في أماكن أخرى كتير زي الأقصى في فلسطين. تمام. يبقى تاني الأهمية الدينية. بما تفسر لموقع الوطن العربي الجغرافي أهمية دينية. هقوله لأنه موطن للديانات السماوية زي اليهودية والمسيحية والإسلامية، ويضم أماكن مقدسة ذات أهمية كبيرة زي الكعبة في السعودية وكنيسة القيامة في فلسطين والأزهر الشريف في مصر. آخر نقطة أتكلم فيها الأهمية الثقافية والحضارية لموقع الوطن العربي الجغرافي، وبرضو السؤال هيجي بما تفسر. بما تفسر لموقع الوطن العربي الجغرافي أهمية ثقافية وحضارية. ليه؟ هقوله لأنه قامت على أرضه أقدم الحضارات زي الحضارة الفرعونية وزي حضارة بلاد العراق. تاني، بما تفسر للموقع الجغرافي للوطن العربي أهمية ثقافية وحضارية. هقوله لأن قامت على أرضه أقدم الحضارات زي الحضارة الفرعونية أو الحضارة المصرية القديمة وحضارة بلاد العراق القديم. كده الدرس بتاعنا بحاول ألخصه لك بطريقة سهلة عشان الدنيا تبقى بسيطة بالنسبة لك وتحب الدراسات، وده طبعا الهدف بتاعي اني احببك في مادة الدراسات واخليها مادة بسيطة جدا عليك.